بس زي ما لاحظنا ان الاكسبلوجن هيفضل موجود في اللعبة وفي الهيراركي بعد تدمير الانمي. احنا عايزينه يختفي اول لما الانمي يتدمر بفترة. هاجي اعمل فولدر جديد اسميه effects. جوه الفولدر هعمل سكريبت جديد هسميه explosion effect. افتح السكريبت الجديد اعمل جواه public void destroy اسميها destroy effect واعمل جواها destroy game object. فاحنا عايزين ننادي على الفانكشن ديت او الميثود ديت لما الانيميشن يخلص. فازاي هنقدر نعمل كده؟ هنيجي الويندو ندخل على الانيميشن ونعمل اظهار للشاشة او للنافذة اللي اسمها animation ممكن تبقى ظاهرة هنا. هنسحبها ونحطها جنب الكونسول تحت وندوس على explosion. هندخل على explosion هنلاحظ ان احنا شايفين كل الانيميشن الخاص بيها. هنيجي عند اخر فريم بعد ما تخلص الانيميشن هندوس على ديت add event. هنيجي نحدد الفانكشن اللي عايزينها تتنفذ بعد ما الفريمات بعد ما الانيميشن يخلص. فهنيجي عند prefab وهسحب الاكسبلوجن effect هنا يبقى على نفس الجيم اوبجكت اللي اسمه explosion. هاجي عند الايفنت واختار destroy effect. انا ملاحظ ان الاكسبلوجن بياخد وقت كبير عقبال ما يتعمل. فهاجي عند window animation واختار animator. ادوس على الانيميتور هيفتح لي نفس الانيميتور. هدوس على الاكسبلوجن هاجي عند السبيد اخليها مثلا 3. ارجع السين اخرج برا البريفاب واشغل اللعبة ادمر الانمي. هنشوف الانيميشن اتعمل وكان سريع واختفى بعد ما تم تدميره.